السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم شريف أشرف من قناة إنجليزي بالعربي. والنهاردة إن شاء الله هنكمل شابتر 4 في قصة تريجر آيلاند أو جزيرة الكنز. طبعا وقفنا في شابتر 3 لما جيم هوكنز بالصدفة اكتشف خيانة لونج جون سيلفر وبقيت طاقم السفينة كله ما عدا القبطان يعني اللي هم أصلا كانوا شاكين فيه في الأول. طلع هو الوحيد البريء اللي فيهم اللي هو مستر سمولت أو كابتن سمولت. ده كان هو طلع هو الوحيد اللي ملوش دعوة بالعصابة دي، وبقية الطاقم كله بما فيهم لونج جون سيلفر كل دول عصابة ورايحين يسرقوا الكنز. وكمان كانوا ناويين إن هما بعد ما يسرقوا الكنز يقتلوا كابتن سمولت، يا إما بعد ما يسرقوا الكنز يا إما بعد ما يرجعهم، لأن هما قالوا إيه لأ استنى ما يرجعنا الأول وبعد كده نبقى نقتله. ويقتلوا مستر ترلوني ودكتور ليفزي وجيم هوكنز كمان. يعني هيقتلوا الكل وياخدوا الكنز لنفسهم ما عدا مستر سمولت هيوصلهم الأول وبعدين يقتلوه برضه، يعني مش هيعتقوه. فشابتر 4 بقى بيقول لك I heard people running to look at the island. طبعا وقفنا في شابتر 3 برضو آخر حاجة فيه لما واحد من البحارة اللي مع لونج جون سيلفر كان رايح عند البرميل اللي فيه التفاح عشان يجيب تفاحة، وكان خلاص هيقبض على جيم هوكنز. لما وساعتها واحد من البحارة قال إن هو لقى اليابسة أو شاف جزيرة يعني. فطبعا كل البحارة طلعوا يجروا عشان يشوفوا الجزيرة دي فين، وده اللي أنقذ جيم هوكنز. فشابتر 4 بادئ بقى بيقول لك I heard you were running to look at the island and I quickly climbed out of the barrel. سمعت صوت البحارة هم طالعين يجروا عشان يشوفوا الجزيرة دي يبصوا عليها، وأنا تسلقت طلعت من البرميل ده بسرعة قبل ما حد يشوفني. I then walked up to join the sailors at the side of the ship. وبعد كده رحت عشان انضم للبحارة اللي واقفين في جانب السفينة بيبصوا على الجزيرة دي. We could see two low hills and one big one. شفنا هضبتين واطيين كده وهضبة كمان عالية. The island was now very close. خلاص الجزيرة بقت قريبة جدا. I have been here before, said Silver. I know where the ship should stop. فلونج جون سيلفر قال لهم أنا جيت هنا قبل كده وعارف السفينة المفروض تقف فين بالظبط، أو إيه أنسب مكان للسفينة تركن فيه. I have a map here. أنا معايا خريطة. said Captain Smollett. Can you take us to that place؟ فبقول له أنا معايا. كابتن سمولت قال له أنا معايا خريطة هيت ممكن تاخدنا للمكان ده. I saw that Silver was excited to take the map, but it wasn't the one with the treasure marked on it. لاحظت ان لونج جون سيلفر كان متحمس جدا ان هو ياخد الخريطة اللي مع كابتن سمولت دي، بس الخريطة دي ما كانتش هي اللي متعلم عليها على مكان الكنز. هو محتاج الخريطة التانية اللي كانت مع مستر تريلوني اللي فيها علامة على مكان الكنز. Yes, I can see it. You must go here, he said, pointing to a place on the map. فال لونج جون سيلفر شاور لكابتن سمولت على مكان كده. قال له انت لازم تروح المكان ده، وقام مشاور له على مكان كده في الخريطة. Then he turned to me and said you will love this island. You can swim and climb trees and walk up the hills. فقام لافف كده لونج جون سيلفر ناحية جيم هوكنز وقال له انت هتحب المكان هنا جدا. انت ممكن تعوم، عايز تعوم هتعوم، عايز تطلع تتسلق الشجر، ممكن تطلع وتنزل من على الهضاب، الجو جميل يعني. I smiled at Silver but inside I was very frightened of him now. بقول لك انا ابتسمت لونج جون سيلفر بس من جوايا كنت خايف منه جدا. I couldn't trust anything that he said. ما كانش عندي ثقة في أي حاجة هو بيقولها. I soon found Dr. Livesey and quietly said to him, I must speak to you, Captain Smollett and Mr. Trelawney. I have some terrible news. وبعدها قابلت دكتور ليفزي فكلمته بالراحة كده، قلت له أنا لازم أتكلم معاك دلوقتي أنت وكابتن سمولت ومستر تريلوني، أنا عندي أخبار فظيعة. Dr. Livesey's expression didn't change. He asked me to find his glasses downstairs and walked off to talk to Mr. Trelawney and Smollett. فدكتور ليفزي الاكسبريشن بتاعه وتعبيرات وشه ما اتغيرتش عادي يعني. فقام قايل لي طيب انزل بس دور لي على النضاره بتاعتي تحت كده، وراح عشان يتكلم مع مستر ترولوني وكابتن سمارت. I waited downstairs and soon the three men joined me. فضلت قاعد تحت مستني، والتلات رجاله جم انضموا لي جولي يعني تحت. انا ما طلعتش، نزلت اجيب النضاره وفضلت تحت، هم جولي. مين التلاتة؟ طبعا قلنا مستر ترولوني ودكتور ليفزي وكابتن سمارت. What do you want to tell us? asked Mr. Trelawney. فمستر ترولوني بيقول له عايز ايه يا ابني انت؟ محناش. I told them everything that I had heard in the barrel. When I finished talking they thanked me. فقلت لهم على كل حاجة سمعتها وأنا مستخبي في البرميل، ولما خلصت كلهم شكروني. Captain, said Mr. Trelawney, you were right and I was wrong. What shall we do? فمستر ترولوني قام مكلم كابتن سمولت بيقول له يا كابتن سمولت انت عندك حق وانا اللي غلطان.
ايه المفروض نعمله دلوقتي، او المفروض نعمل ايه دلوقتي؟ I'm surprised too said Captain Smollett. فكابتن سمولت قال له انا كمان متفاجئ بالموضوع. They have worked hard and been a better crew than I expected. لان الناس دول كانوا شغالين كويس جدا وكانوا طاقم افضل بكتير ما كنت متخيل. يعني انا كنت متوقع ان هم مش هيطلعوا فاهمين في الشغل وكلام من ده، لا ده هم ابهروني بشغلهم. Now we must continue. احنا دلوقتي لازم نكمل زي ما احنا. We can't go back. ما ينفعش نرجع. Or they might attack us immediately. والا هيهاجمونا فورا. هم كل اللي هم محتاجينه ايه؟ الجزيرة ووصلوا لها والخريطة. لو قتلوا كابتن مستر تريلوني هياخدوها منه. فقال لك لو رجعنا دلوقتي هيقتلونا. I don't think that they will attack us until we find the treasure. أنا ما أعتقدش إن هم ممكن يهاجمونا إلا لما نلاقي الكنز. Long John Silver didn't find all of this crew, so some of the men are good men. مستر ترولوني مش هو اللي جايب كل الطاقم، يعني في شوية منهم أنا اللي جايبهم وفي شوية هو اللي جايبهم. فطبعا اللي هو جايبهم دول تبعه، اللي هو مش جايبهم بقى دول بيقول لك they are good men، ناس كويسين. We must wait, watch and attack them when they don't expect it. يعني احنا لازم نستنى ونراقب ونهاجمهم في الوقت اللي هم ما يكونوش متوقعين ان الهجوم مننا فيه. جيم can help us. وجيم كمان ممكن يساعدنا. said دكتور ليفزي. the men all trust him. كل الناس اللي موجودين بيثقوا فيه. he can listen and find out who we can trust. هو ممكن يستمع، يتصنت كده ويشوف لنا مين اللي ممكن نثق فيه في الطاقم ده. I didn't like this thought. I counted the men that Silver didn't find for the crew. There were 7 from a crew of 19 and I was one of them. فجيم بيقول لك بقى انا الفكره دي ما عجبتنيش. ليه يا عم الحاج؟ لان بيقول لك انا عديت الناس اللي مش لونج جون سيلفر جايبهم، اللي مش هو اللي جايبهم. طلعوا كام؟ 7 بما فيهم جيم هوكنز. من الطاقم كله كام؟ 19 19 واحد. طلع منهم 7، فضل كام؟ 11. تمام. ال7 دول منهم جيم هوكنز، يعني في 6 غيره. فطبعا 6 قصاد 11 مش هيعملوا حاجة يعني. The next morning, the Hispaniola stopped close to the island. There were many trees, and above the trees I saw the rocky tops of the hills. فبقول لك تاني يوم الصبح السفينة استقرت في حتة قريبة من الجزيرة. طبعا السفينة ما ينفعش توصل للجزيرة لأن الأرض بتبقى ضحلة أو الأرض بيبقى عالية. فلو السفينة دخلت لحد الجزيرة طبعا هتغرز في الرمل ومش هتطلع تاني. فبيقفوا قبلها بشوية وبعد كده ينزلوا بمراكب. فبقول لك وقفنا وشفنا التوب اوف ذا هيلز اللي هي قمة الهضاب اللي موجودة ديت والشجر. سيلفر helped Captain Smollett to sail the boat closer to the shore. ولونج جون سيلفر ساعد كابتن سمولت إن هو يبحر بقارب قريب من الشط. It was very hot and very quiet. كان الجو حر قوي وهادي قوي. It smelled like bad eggs. والريحة كانت عاملة زي ريحة البيض البايظ يعني. This place is only good for diseases said Silver. قالوا المكان ده كويس بس للأمراض مش أكتر. The crew worked hard on our journey to the island but now they didn't seem to want to work. الفريق بتاعنا أو طاقم السفينة اشتغل كويس جدا واجتهدوا جدا في رحلتنا، بس دلوقتي باين عليهم إنهم خلاص ما عادوش عايزين يشتغلوا. I remember Dr. Livesey talking about a mutiny. أنا فاكر إن دكتور ليفزي كان بيتكلم على تمرد. Perhaps it was near. Only Silver worked as hard as usual. بيتهيألي كده إن التمرد ده قرب. مفيش حد بيشتغل بجد أو باجتهاد إلا لونج جون سيلفر بس. Later بعدها بشوية كابتن سمولت told us that he had a plan. كابتن سمولت قال لنا أنا عندي خطة. Let's ask the men if they would like to spend the afternoon on the island. If they go, we can take the ship. If they don't go, we know we need to fight them for the ship. كابتن سمارت الفكرة بتاعته ايه؟ قال له احنا هنطلب من الرجالة ان هم ينزلوا يقضوا عصرية كده على الجزيرة. لو وافقوا وراحوا احنا ناخد السفينة ونهرب احنا. لو ما وافقوش ما قدامناش حل غير ان احنا نحاربهم على السفينة، نتعرف على اللي ياخد السفينة. مستر ترولوني agreed. مستر ترولوني وافق. We decided to tell all the men we could trust about our plan and gave them all guns. اتفقنا على الموضوع ده وخلاص ان احنا قررنا ان احنا هنقول لكل الرجاله اللي احنا بنثق فيهم على الخطه بتاعتنا ونديهم اسلحه. كابتن سمولت then told the crew that they could all have the afternoon on the island to relax. كابتن سمولت بعدها قال للكرو بتاع السفينه انهم ممكن ياخدوا الفتره بعد الظهر كلها على الجزيره يريحوا.
if they wanted to لو هم عايزين. when when you hear a gun at the end of the day it will be time to come back he said. قال لهم ساعة ما تسمعوا صوت ضرب نار في آخر النهار يبقى ده وقت الرجوع. ان طبعا هيبقى على مسافة بعيدة عنهم فمش هيعرفوا يندهوا لهم مش هيسمعوهم، فقال لهم ايه هنضرب طلقة في الهواء تسمعوها يبقى ايه تعرفوا ان ده وقت الرجوع وترجعوا. All the crew suddenly looked happy and they all agreed to go. كل الفريق فجأة حسوا بالسعادة وكلهم وافقوا ان هم يروحوا. Perhaps they thought that they could find the treasure immediately. يمكن لان هم كانوا فاكرين ان هم هيلاقوا كنز على طول، يعني اول ما ينزلوا على الجزيرة هيلاقوا كنز. Captain Smollett asked Silver to go to organize the men. كابتن سمولت طلب من لونج جون سيلفر إن هو ينظم الرجالة. 6 men would stay on the Hispaniola and 13 would take the small boats to the shore. 6 بس هيقعدوا على السفينة و13 هيطلعوا على الشط. I realized that there were 6 of Silver's men on the ship. وأنا أدركت بعد كده إن في 6 رجالة من رجالة سيلفر دول موجودين على السفينة. The men in our group wouldn't be able to take the ship. الرجالة في الفريق بتاعنا مش هيقدروا ياخدوا منهم السفينة. So I decided I would go with Silver onto the island. فعشان كده أنا قررت إن أنا أروح مع سيلفر على الجزيرة. I got on one of the boats quietly. طلعت على مركب من المراكب ديت بهدوء. But Silver saw me. بس سيلفر شافني. Had I made a big mistake? يا ترى هو أنا عملت غلطة كبيرة؟ The boat I was in was fast and we were nearly on the beach. First, when I held onto the branch of a tree and jumped out of the boat, I heard someone calling me, but I didn't listen and began to run as fast as I could. أول المركب اللي أنا كنت راكبه كان سريع أوي، وأول ما وصلنا للشط قمت ماسك في فرع شجرة كده، قمت ناطط من المركب بتاعي، سمعت حد بيندى عليا ما ردتش عليه وطلعت أجري بأقصى سرعة عندي. When I stopped I felt happy. Silver didn't know where I was. لما وقفت حسيت بالسعادة لأن سيلفر ما كانش عارف أنا فين. This part of the island was open. المكان اللي أنا كنت فيه ده كان مكان مفتوح، مفهوش شجر مفهوش هضاب مفهوش حاجة. with just a few trees. وكان فيه عدد صغير من الشجر. I could see the hills in front of me as I walked. I saw pretty flowers, snakes and small birds. وكان فيه هضاب صغيرة قدامي، وأول ما مشيت شفت pretty flowers أزهار جميلة، snakes تعابين and small birds وطيور صغيرة. Suddenly a cloud of birds flew into the sky and knew that something was coming towards me. فجأة سرب من الطيور ده كله قام طاير مرة واحدة في السماء، فحسيت إن في حد جاي ناحيتي. I was correct because I heard people talking. I decided to hide behind some trees. أنا كان عندي حق لأن أنا سمعت إن أصوات ناس جاية عليا فاستخبيت ورا الشجر. I realized that one of the people was Silver. أدركت إن واحد من الناس اللي جايين عليا دول كان Silver, but I couldn't hear what he was saying. بس ما قدرتش أسمع هو كان بيقول إيه. Soon the birds returned. شوية الطيور رجعت تاني على الشجر زي ما كانت. And I knew that the men had gone. وعرفت إن الرجالة دول مشوا. I told myself that it was my job to find out what these men were planning to do. كان وظيفتي اللي أنا أعرف الرجالة دول بيخططوا لإيه أو عايزين يعملوا إيه. So I decided to follow them. فقررت إن أنا أمشي وراهم. Without them seeing me. من غير ما حد فيهم يشوفني. After a few minutes I saw Silver and another sailor talking near a beach. بعدها بكام دقيقة شفت سيلفر وهو واقف مع بحار تاني بيتكلموا قريبين من الشط. I want you to join us, Tom, because I know you're a good sailor. I'm telling you this to save you, said Silver. فسيلفر بيكلم البحار ده بيحاول يجنده معاهم يعني، فبقول له أنا عايزك تنضم لنا يا توم، لأن أنت وأنا شايف إن أنت بحار كويس جدا، وأنا بقول لك كده عشان أحميك لأنك لو مش معانا تبقى علينا، فهنقتلك يعني. Silver, Tom replied. فتوم رد عليه You're a good man and you shouldn't work with these pirates. I would prefer to lose my hand than work with them. قال له يا سيلفر أنت راجل كويس وما ينفعش تشتغل مع القراصنة دول، أنا أفضل إن أنا أفقد إيد من إيديا على إن أنا أشتغل معاهم. I knew then that here was a man that we could trust. وعرفت بعدها إن ده واحد ممكن نثق فيه اللي هو توم ده. Then came news of another. وبعد كده جالي أخبار عن واحد تاني. I suddenly heard a terrible shout. Then all was quiet. وفجأة سمعت صرخة عالية قوي، وبعد كده كل حاجة رجعت لهدوء تاني. What was that? asked Tom. فتوم بيقول يا ترى إيه ده؟ Silver smiled and said that I think that was Alan. ده بيتهيألي ده ألان. ألان cried Tom. فتوم قام منادي بصوت عالي Alan, he's a good man. If your men have hurt him
then you are no friend of mine. I won't help you. قال له ألان ده راجل كويس، لو رجالتك أذوه أو عملوا حاجة يبقى أنت خلاص ما عدتش صاحبي وأنا مش هساعدك في حاجة. Tom began to walk away from Silver along the beach. Silver suddenly threw his crutch at Tom. توم سابه وبدأ يمشي على الشط. فجأة سيلفر قام رامي عليه العصاية، العكاز اللي كان بيتعكز عليه ده. and it hit him hard on the back. والعصاية دي خبطته خبطة جامدة أوي في ظهره. He fell to the ground and before he could stand again Silver killed him with a knife. وقع على الأرض وقبل ما يقدر يقف على رجله تاني سيلفر قتله بسكينة. Silver now blew a whistle and they knew that more of his men would soon arrive on the beach. سيلفر صفر صفارة كده أو أطلق صفارة، نفخ في صفارة يعني، وعرفت إن في رجالة أو بقيت رجالته كلهم هيوصلوا الشط قريب جدا. I was very frightened. كنت خايف جدا. I walked quietly back into the trees. رجعت بهدوء تاني وسط الشجر. Then ran as quickly as I could. وبعد كده رجعت جريت بأقصى سرعة أقدر عليها. As I ran وأنا بجري I began to think. بدأت أفكر what could I do now؟ يا ترى أقدر أعمل إيه؟ When we heard Captain Smollett's gun. لما سمعنا طلقة المسدس بتاع مستر سمولت. could I go back to the beach to be with these men؟ ممكن أرجع تاني للشط عشان أبقى مع الرجالة دول، يعني أرجع معاهم تاني السفينة. if I did. طب لو عملت I knew that they would kill me. هيقتلوني. I would have to stay on the island forever. ده أنا كده هفضل قاعد على السفينة طول العمر، مش هعرف أرجع يعني. طيب كده يكون خلصت chapter 4. نخش بقى على الأسئلة بتاعتنا ونشوف الأسئلة. بيقولك before you start go back and skim the story, discuss these questions in pairs. قبل ما تبدأ ارجع تاني وبص على القصة واقرا الأسئلة دي. What did Jim do next after he knew about Silver's mutiny؟ جيم عمل ايه بعد ما عرف عن تمرد اللي عمله سيلفر along John Silver. طبعا he told Dr. Livesey and Mr. Trelawney and Captain Smollett. What was Captain Smollett's plan to save the ship from Silver and his men؟ طبعا الخطة بتاعته كانت ايه؟ خطة كابتن سمولت قال لك he would let the sailors to go on the beach and take the ship and if they refused قال لك انا هسيب البحارة يطلعوا على السفينة يطلعوا على الجزيرة واخد السفينة and if they refused he would fight with them أو he would fight them to take the ship. وقال لو رفضوا هنتخانق معاهم لحد ما ياخد السفينة. بعد كده بقول لك complete the sentences with these words from the story. طبعا branch قلنا يعني فرع شجرة، whistle صفارة، disease مرض، shore شاطئ، trust يعني يثق. At the end of the basketball match the referee blew his. بعد مباراة الباسكت الحكم referee ده اللي هو الحكم blew his ايه؟ طبعا blew his whistle صفر يعني. If you have a you should go to hospital. لو عندك ايه تروح المستشفى. طبعا disease مرض. Amira stood on the A and looked at the sea. stood on the shore أو beach. طبعا اللي عندنا في الاختيارات اللي هي shore. وقفت على الشط وبصت على البحر. I A my brother because he always does what he say he will do. أنا إيه أخويا لأن هو دايما بيعمل اللي هو بيقول إن هو هيعمله. يبقى إيه trust بينفذ وعوده يعني. The bird sat on the A of the tree and sang. طبعا إيه branch اللي هو فرع الشجرة. Complete the summary using the words in the box. Captain Smollett, دكتور لافيزي kind يعني طيب 13 13 surprised متفاجئ silver 2 silver طبعا مش مقصود بقى فضة، مقصود بيها اللي هو long john silver 2 يعني 2 trust يثق relax يستريح. The Hispaniola comes near the treasure island. silver is still A to Jim. silver is still kind to Jim لسه طيب مع جيم بيكلمه كويس but Jim doesn't A him طبعا trust him ما عادش بيثق فيه. He knows he's a pirate and he has a group of other pirates in the crew. Jim tells مين Mr. Trelawney and Captain Smollett يبقى مين دكتور لافيزي. هما التلاتة اللي قال لهم على الخطة بتاعت سيلفر. About the pirates plan to kill them and take the ship. They are A because the crew has worked hard on the journey. طبعا they are surprised متفاجئين جدا. مين thinks of a plan. طبعا Captain Smollett. He tells the crew that they can A on the island in the afternoon. طبعا they can relax يستريحوا. بعد كده بقول لك afternoon مين go into مين من هيبقى طبعا 13 من 13 راجل
go into the island. Jim joins them, but as soon as the boat reaches the beach, Jim runs into the trees. طيب مين kills مين sailors who don't want to join them؟ طبعا هيبقى Silver kills uh, two sailors اللي هو ألان وتوم اللي هم رفضوا إن هم ينضموا عليه who don't ينضموا ليه يعني who don't want to join him and the other pirates. Jim hears this and hides. He wonders what to do next. بعد كده بقولك choose the correct answer to complete the sentences. Captain Smollett and the team decided not to go back after knowing about Silver and his men plans because if they went back suddenly they might be killed at once. If they decided to continue they might convince the other good sailors to join them. They would wait for the right time to catch them. طبعا كلهم صح يبقى دي all of above. all of above. طيب Jim trusted. Jim وثق في مين؟ only 7 men on the crew, none of the crew, 6 of the crew. طبعا كانوا 6 of the crew. مين الستة دول؟ الستة اللي سيلفر ما اختارهمش بنفسه. If one of the sailors refused to be on Silver's side, Silver would. لو حد من البحارة رفض إن هو ينضم لسيلفر، سيلفر يعمل إيه؟ Get rid of him at once. يتخلص منه على طول. Wait till the sailors made a mistake and kill him. يستنى لحد ما يعملوا غلطة وبعد كده يقتلوه. Try to convince him and if he refused to join his party, Silver would get rid of him. يحاول يقنعه الأول ولو رفض هيقتله. طبعا هتبقى سي. طب اشمعنى سي؟ لأنه طبعا هو حاول يقنع توم وألان ولما رفضوا قتلهم. فما قتلهمش على طول يعني. بعد كده بيقول لك ايه why did Jim feel that he made a mistake by deciding to go to the island؟ ليه جيم حس ان هو عمل غلطة لما قرر ان هو يروح الجزيرة because he couldn't go back to the ship لانه مش هيقدر يرجع تاني السفينة and because he was among Silver's men. You were right and I was wrong. What did Mr. Trelawney mean by this؟ انت كان عندك حق وانا اللي كنت غلطان. مستر ترولوني كان قصده ايه؟ طبعا في الاول خالص مستر كابتن سمولت قال له I don't trust the crew بس مستر ترولوني رد عليه قال له لا سيلفر I trust Silver and Silver chose them so I trust them. قال له لا ده سيلفر اللي مختارهم وانا بثق في سيلفر يبقى انا بثق فيهم. طبعا طلعوا غلط في الاخر لان سيلفر نفسه طلع هو زعيم العصابة وعاملين مع بعض اتفاقية عشان ياخدوا السفينة ويقتلوهم. وكده يكون خلص شابتر 4 بالأسئلة بتاعته. يا ريت لو حد محتاج أي سؤال يكتبولي في الكومنتس، ولو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.